شباب، شكو هاي اليوم جبناكم وين رامي؟ انا ابو رحمه. شباب بنات. تشريب يخبر، وين؟ بشارع الجمهوريه. احبكم شباب الجميع. بنات، ابو رحمه الا الطعم الخرافي، لكن ماله طيب مبين على شكله. شباب بنات. تعالوا خليكم نشوفكم، نروح نسوي شنو تشريب يخبر. احبكم الجميع. وين؟ على التشريب، شوف التشريب رامي يا خبز. شباب بنات، اليوم راح نجرب اكل ابو رحمه. شباب بنات. الاكل يخبل. الا خرافي اكله. ما ينوصف. يعني شباب بنات، مبين اكله طيب. مو مبين طيب رامي. مبين طيب. تعالوا جربوه غير محافظات. تعالوا، وين العنوان ابو رحمه؟ وصل شارع الجمهورية، مقابل مصرف جهة، مقابل الإعصار. احبكم الجميع. شباب بنات، فجروا هالمقطع لايكات وحبكم، اموت عليكم شباب بنات. ابوك ما حد يطلب. احنا نسوي لنا هذا التشريب يخبل يا عيني. شايف رامي؟ قبل قبل. كيفك؟ شوف كيف؟ شوفوا التشاريب، شوفوا التشاريب. لوحة فنية والله. ما شاء الله. هاي 25، هاي 45، 50، 55. شوف إذا 30، هاي هم تصير ب 30، عليكم السلام شباب بنات، وحبكم اموت عليكم. تكفيش مع بعض. ابو رحمة يستاهل التشريب. كبشوا شباب بنات، كبشوا كبشوا كبشوا. رامي مشهور، هم مشهور ترى. لا طبعا مشهور، غني عن التعريف ما شاء الله. خلينا نروح صفرنا التشريب ابو حق ونرجع لكم. خلي عز محمد هو اللي معاش، يلا. وعلي اللوحة الفنية بس ضاع ضاع. ما شاء الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. ونشكر بالله كان اجمل المتابعين. تعال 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 تعال. حبيبي تاج راسي. زين. ابو رامي لوحة فنية والله. العظيم الريحة دي. والله لوحة. تعال جرب تشريب ابو رحمه، والله العظيم تتندم ما جربت تشريب. حسرة بالموصل، زين، بشارع الجمهوريه. مقابيل مصرف جيهان. مقابيل مصرف جيهان. احبكم الجميع. واللي ما يعرف دواسه خارج ترى. باع باع المنظر بس. كل الهلا، كل الهلا. ويا تاج راسي. اللهم صل على محمد. رجع شوي عود البخار. شوف بس شوف بس شوف بس. ما شاء الله. ويا تاج راسي. ال king ابو رحمه. والله ابو رحمه علم. تشريب بالموصل. واحد موصل. واحد عراق بالموصل كله. احبكم الجميع. شوف الاكل شباب بنات، شوفوا الا خرافي الاكلة. وعلي تسلم وعلي هنا بس. رامي الريحة. شباب بنات. الريحة. اهم شيء تفجروا هذا المقطع 200 الف لايك شباب بنات، وحبكم اموت عليكم. صور لي هنا اللوحة الفنية. ماكو. مطرها بالقليل. ماكو شيء، ماكو. مطرها بالقليل تخبل، موصليه تخبل. ويا ابو تاج رامي راسي. ماكو شيء. حبيبي بس واحد تسلم. ابو رحمه راح يموت اليوم. ما تموت، ازعل عليك. ازعل عليك اذا تموت ابو رامي. ما شاء الله، شوفوا الاكلة شباب بنات، شوفوا شوفوا. نروح نروح نخرج. bye bye. رجعنا شباب، وين؟ السلام عليكم شباب بنات، جينا شباب بنات. لوحة فنية والله. بلش رامي. نبلش شباب بنات، فجروا هذا المقطع لايكات شباب بنات. بالمطعم مو بالبيت، بالاستديو. زين. يلا نسمي، بسم الله بسم الله. ما يجرب تشريب ابو رحمه الله صار. بسم الله الرحمن الرحيم. الطعم الا خرافي شباب بنات. طعم والريحه الا خرافي. لوحة فنية والله، جربوه، طعم الا وين بالدماغ والله. كان قليل المصرية تخبل يعني. واتمنى لكم تجربوا شباب بنات، وحبكم اموت عليكم. رامي خبطني طبيعي على ابو رحمه، قال على ابو رحمه. ايش قاعد؟ مو بحدك تروح كل يوم بحدك. بعد بحدك. ما اروح كله انت معي. والله. هذا. بعد حار. منسف الا طيب شباب بنات. ما طيب. ايوه بس. ما بينك عنه. بعد بخار شباب بنات، بعد شوف البخار الا خرافي. رامي. ها والله. ومتابعينا اي واحد يجي على ابو رحمه يقول من طرف ابو رامي، من رامي. شباب بنات تعال ابو رحمه، وبعدين هم يعني الاكلة اللي خرافية ناخذ الاكلة. يقول من طرف رامي ابو رامي. من طلبي من طلب بابا شباب بنات، تمام؟ حقكم عليه. وحبكم اموت عليكم شباب بنات. حقكم والله. شو حلقكم باب الطعم اللي خرافي. حاط حاط. تحب التشريب رامي؟ اموت على التشريب انا. جرب هذا كيف. ما اجربها. لا. حد يقول لي جربها. واحد على البوصه. انا مش من تركيا على ابو رحمه. وليش من تركيا من اوروبا على ابو رحمه بوجهك. الاكلة غير الا خرافية. هسه يطلع هاي حق يمه. قلت له المريض تعال. تعال. يمي شلون؟ من مكاني. هذا. رامي قدم. كذا يسحب عليك بطل. ورجعنا لكم من جديد ويا ابو رامي ابو رعمه اليوم. اويلي بسم الله. ابو رامي شني هاي؟ حقي الاكل الا خرافي. شني هاي؟ شني والله العظيم ايش فيك هاي؟ بس شوف شوف يعني جماعة الأكلة إلا خرافية. بغداد، جماعة الأنبار، ديالى، وين؟ تعال تعال. اركب سيارتك على فيك الموتر. هاي الا خرافية. هاي. والله العظيم. ابو رامي وين كنت مغبي هذه؟ ماكو هاك شيء. وياك قحز قحز ابو رامي. السعونه كل مكان. يا اخي من بصره على بصل على هيل على زعفران على كل شيء مخلين. انت شاري ويلي عليك رامي بسم الله. وهاي الاول. يا شباب بنات بابا قليات التشريب ما طلع. لا ها. ويلي جربوا جربوا. الاكلة كلها دسم ولا خرافي. والله ما تخسر. عبالي شحن رامي. رامي مجرب ما يخسر. حقي ايش فيك هاي الا اقول خرافي. لك مطعم ثاني رامي وين تجي؟ العصاعيس القليه كلها يا اخي مستوية. لوحة فنية ها. انا راح اغطي وجه رامي بس. لا يا بس شوف شوف ابو رامي شوف. تعال قلبي بس زي نزلين اربع عسل. مطر مطر مطر. ايه. وين ابو رامي؟ وين؟ وين رايح ابو رامي؟ هسه يجي هسه يجي ثواني. لا والله تنكت المعاملة مالته، والله تنكت المعاملة ابو رامي. ابو رامي اليوم غدرت بيه. تعال تعال بس عدل الكاميرا، ايش فيك؟ حاطرني بزاوية. تعال تعال عجبه يعني. تعال اخوي تعال. حق الاكلة شلون طيبة؟ ما طيبة؟ تجربه ابو رامي، تجربه ابو رحمه غير. اي ابو رحمه الا خرافي. هذا ابوك يلقي المكانات اللي طبعا اللي نفسه تريد ويجيبنا عليها. تعال وجابنا بوقت مطر. عادي بالمطر الا يصير احسن. شيء خيالي. صار وقت بالجامعة. ما تنكسر. ما عبالي. والله ابو رامي ها؟ خط احمر ها ابو رحمه؟ خط احمر ابو رامي. خط احمر والله. حقيقة خط ملك احمر. التشاريب. امبراطور تشاريب، مو ملك، امبراطور. شاي صار لي 3 سنوات ما عنده ابو رحمه، هو صار له شهر جاي يقول ابو رحمه وينك يا اخوي؟ انا ادور وين التشريب مضبوط مثل اكلاتي اجي. ورقة الحاج حاج. حقي انا تقول لك شيء. لا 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 حول الله. والمنسف هو سواه ابو رامي بيده، ابو رحمه ما مد ايده عليه، ابو رامي هو اللي سواه بايده كامل، هو اللي خلى كل شيء. يعني تجي انت تسوي بايدك. تغرد بكيفك التشريب مال ابو رحمه. شوف امسك. ماكو شيء، ماكو والله، ماكو شيء، ماكو شيء، ماكو. تنقد؟ ماكو بعد بعد. افتح live اكل على ال live. ما اقدر افتح live. المعاملة تنقت. ابو رامي يحط لك ليمون؟ بل بقى احط لك ليمون. ضغط ضغط. رامي طعمه له خرافي والله. حبصتنا ابو رحمه وابو رحمه، هاي ابو رحمه بعد. يابا انا الا اجمع بابا، يابا قيل بابا يروح بعده وانا شو ما يجيبني معاه. ما بدك اعمل اعلان غير مكان اخذ معي. والله انت خاين. اعلان ببغداد. ابو رامي خاين يطلع من دون رامي. يا دمرنا الدنيا والله. دمرنا الدنيا رامي. ابو رامي ليمون. والله اليوم حصرتمني ماكو اكل. بس شوف بس شوف بس شوف. الليمون ولا مو ليمون، مو ليمون والله، مو ليمون ضيم. طبعا والله انا بعد. بس في الاول بس ما يحتاج بس. وين تروح وين تروح؟ بعد بعد. ربي يسعدهم ويرزقهم. لا تنسونا باللايك والاشتراك في القناة الجميع. معي فلوقات حلوة نطلع نصور برا. والله ابو رامي، ابو رحمه كارثة. كافي يمكن كم نقطع الفيديو. ابو رامي اللي يقطع علينا الفيديو، يقطع علينا الامدادات. والله العظيم لا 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 خرافية والله العظيم. ابوك يريد يقطع علينا الامدادات. بقطع لك امدادات لحد. العفو. شلون طعم؟ بس تعالوا بس تعالوا بس تعالوا بس تعالوا بس تعالوا بس تعالوا بس تعالوا. وين اجي؟ تعالوا تعالوا تعالوا. ورا ما خلصناه وين اجي؟ بس شوف رامي. شوف شباب بنات، شوف شوف شوفوا. ربي يسعد ويرزقه مطعم ابو رحمه. قصرنا عليكم، وصلنا نهاية الفيديو. ان شاء الله الفيديو يعجبكم، لا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة. احبكم الجميع. رامي. الحمد لله وشكرا يا شباب بنات. واهم شيء تفجروا هذا المقطع 200,000 لايك شباب.